السلام عليكم الدريات ديولي والدراري ديولي. قال لي واحد قولي الدراري ديولي تا هما. السلام عليكم الدريات ديولي والدراري. قصة جديدة مع خالتو الدري. انا واحد الدريه، ما نقولكش خالتي صغيرة ولا كبيره، عندي 28 عام. الراجل ديالي جا من الطاليان، عنده ديك 54 عام. ما على باليش انا اصلا، ما عمر جا فيا شي واحد. ملي جا فيا قلت ما على باليش، انا باغا نتزوج وندير ولادي. راه 28 ها 30، راكم عارفين كاين في المغرب اللي كيعقدك تيقول لك البايره. جا خداني يا خالتي، اش غادي نقول لك، ما كيهضرش معايا، كتهضر معايا غير اختو امو. هو ما كيهضرش كاع، هو كيشوفها في اختو امو، ما عندوش شخصية. من النهار الاول عرفتو، ولكن قلت انا اش بغيت الشخصيه؟ واش انا باغا نتزوج ندير ولادي ولا نبقى نقلب على امو اختو؟ كتقول لي اختو نعطيوك 40,000 ريال. كنقول لها واخا. تقول لي مالكي ما عندك والدين، ما عندك تصيله؟ ما عندي حتى واحد، با وامي مطلقين، با عنده مرا اخرى ولاد اخرين، امي عندها راجل اخر وولاد اخرين. فين ما ينوض يلوح ليا الهضرة. راجل امي كيكرفصني، كيعايرني، كيقلل مني، كيقول لي باك تهنى منك وانا وحلت فيك، وكيقول ليها، كيقول لامي ضروري خصها تمشي تقلب على راسها. كنمشي نخدم في ال câblage، كنتكرفص، كنضرب السرويه. ما نكذبش عليك خالتي دريسي، عشت العذاب الاليم. صافي قلت اللي جا نمشي معاه، شي اقسم بالله خالتي واخا يكون كيبيع جابي اللي يجي يدق عليا نمشي معاه. المهم جا هاد السيد هذا، صافي ماشي مشكل. اختو قالت لي نعطوك 2000 درهم ليا 40,000 ريال. قلت لها واخا اللي عطاتوني هو هذاك. خرجتني اختو امو على اساس غيشريو ليا الشوار. ما كل واحد كيقول لي، حنا كنقولوا ليه الشوار ولا كنقولوا ليه الدهاز، حنا في قنيطره ولا المهم كنقولوا الدهاز. المهم كنخرج كنجي نحط يدي على شي حاجة، كتقول لها لا خويا ما عزيزش علو هذا اللون، كيثير الانتباه. واحد اختو اش غادي نقول لكم، هي اللي بايره ديال بصح النيت، مشخشخه، الدريه عندها شي 48 عام، ما مجوجه ما مادة يديها ما مرشومه، حاضيه اخوها هو اللي ربحها وقيله. المهم انايا اللي شفت هي اللي مسيره هي وامها وخويا يا خالتي دريسي الله ينعلبو الوقت. ما هو النوع ديالي، ما هو اللي كان في بالي، ما هو جا على عودو كيشالي، ما هو خالتي عا بغيت نغبر الشقف من راجل امي اللي كيحقرني، ومن امي تاني اللي كينوض راجلها كيتكرفس عليها ويجمعني معاها، كيقول لها الله ينعل تريكتك والتريكه اللي جايبه معايا يا قلال الجدر. كنشوف هذاك المعيار وداكشي كنقول اي واحد الا راجل امي. تصوري خالتي الدريسيه وتكلخت، كيقولوا لي هاد اللون اللي تلبسي، كنقول لهم هاد الحوايج اللي تلبسي واسعين. تصوروا خالتي دريسي انا كنت ضعيفة لانني ما مرتاحاش، ما كنشبع حتى في كرشي. تخيلي كنت كناكل كنشوف راجل امي دار فيا بحال هكايا وكنرجع باللور باش ياكلوا ولادو، كنخاف يقول راه كتاكل اكثر من ولادي. المهم كنت ما هازه لا صحة لا والو، مع كنضرب النبوري وكنمشي نخدم في ال câblage. كانت عندي واحد الصحة كتبان، المهم الا شتيني باينة فيا فقر الدم، ما شابعاش في كرشي، دماغي مشتت. كينوض كيبدا يشير على امي، راجلها كيشير عليها قدامي، وانا كنشوف ديك الوضعية كنقول امي انت على حياة. تصور انا كنت ضعيفة وكيشريو ليا XXL. قالت لها لا ويلي على ال M ولا L، XXL. خويا راه ما عندوش مع خويا، راه طلق المراة، مطلق المراة ما والد ما والو، مطلق المراة راه عليه الطيران هذا، راه حنا اختاريناك ليه لانك درويشه، وقالوا لنا عليك يتيمة الحيين، واللي قلناها لك هي هذيك. قلت لهم واخا. جا ضرب الكاغيط طف طف طف، عطاني ديك 40,000 ريال. دورت مع امي مسكينه تمشي تدوز مريضه، مشيت لعندو للدار، لا عراسيه لا والو، داني بحال داني هجاله، داني عندو للدار. امو كتحسب ليا علاش دوشتي، علاش فقتي، علاش خرجتي، نوضي مدحي كتيفاتك. داك النهار اللي رحت عندهم لا غد ليه مع الصباح، فعاود يقولوا لي كيف صبحتي النهار الاول عندك؟ قالوا لا نوضي بيني لنا كتافك ودراعك. نط خالتي الدريسيه كنطرطق في العجينة وكان صايب وواقفه عليا مو. اش نقول لك، كنت كنتمنى يكونوا كيدفنوني في شي قبر وما نعيش هذا العذاب كامل. هزه القرعة الزيت وسطات الصباح، قالت لها شوفي باش تشدي راجلك. كي دايرة هذا الراجل خالتي الدريسيه؟ سنانو مردومين وباين البرهان، ودرت راسي مكلخه انا باغا نقطع البحر. سنانو مردومين، واحد الحالة واحد الشوهه واحد، ومتعنين به متعنين به متعنين به متعنين به. غيفيق وخصو يلقى. تقولي غيفيق نور الشريف الله يرحمه. والله خالتي وشتيه ما يدوز الكلمة، ولكن الوقت والايام اللي حقراتني ورماتني عنده. نوضي وصاوبي ولا لا امالي. قال لك وحنا نقيين وحنا كندير هكا، كنلقى العنكبوت. اش قالت امي الله يرحمها؟ العنبوت. كنلقى العنكبوت داير عندهم في الدار، المواعن مليسين بحال ديال ماما غوله. وقال لك هما حنا حادقين وهو عزيز علو الحداقه، وغنعلموك انت تحداقي باش يبغيك. راه هو نقي ما كيرضاش بالدبانه تحط له. والله خالتي دريسي انا اللي نعاود ليهم عليه، ولا واقيلا هو داك النقا ديالهم. الراجل ما نقيش. انا واخا كنت مع راجل امي وامي راه كنت نقية شوية، وكنت في ال câblage وتعلمت الريحة وتعلمت ال déodorant. انا كنت عارفه النقاعه، ما عنديش الجهد. الايام اللي دارتها بينا والله خالتي ما نقي، اقسم بالله. قبل بنهار خالتي جا دخل البيت نعس بحال داخل جاي الكامبو، بحال غادي يخدم، اقسم بالله. وقع ليا شدي المصحف، شديت المصحف، حطي يدك ها اليد، حلفي تا كتبغيني، حلفي ما عمرك مشيتي مع شي واحد. يا ربي تسمح لي خالتي دريسي، انا عارفه كدوري فيا. حلفت له على القرقان. اش قالت هي مسكينه؟ حلفت له خالتي دريسي على القرقان. قلت لها صافي راه كاين الفرقان وكاين القران وكاين حتى القرقان نزيدوه ديالك. حلفت له على القرقان. واخا خالتي دريسي انا كنت كنعرف واحد السيد في ال câblage، وانتي ما يخفاك بنات اليوم كنت كنتقهوى معاه وكنخرج معاه وداكشي. حتى جات وحده خالتي جراتني من الشعر في المحلابه. كنت كناكل خالتي دريسيه هذاك الرايب ب sirop sport، sirop sport خالتي دريسيه الخضر ديال النعناع كيحمقني ماشي الحمر. قلت لها جاب لك كليتي الخضر. قالت مرتو شداتني وخشاتني وال sirop sport الخضر وطرشاتو حدايا ومشى تيجري. قال لي خالتي دريسيه ما مجوش ناوي المعقول. عيطوا لها صحاباتها خدامين معاه في ال câblage، ريشوني ريشاتني خالتي دريسيه رباعه كتسنى في زنقه وحده خاشياني في الحك ديال هذاك sirop sport الخضر. قلت له واش والله ما درتي sirop sport احمر. كون جاو البوليس يشوفوا وجهك مطلق. ضحك عليا خالتي دريسيه، قال لي انا كنحضك من لماكن وعزيزه عليا وكنبغيك وعمري ما نويت الزواج، ولكن انت بدلتي لي الفكرة. قلت زعما نخرج نتفاهم وانا وياه. قال لي كولي الرايب ب sirop sport، كولي هادي كولي هادي. قالت زعما حتى جات مرتو ريشاتني. قلت لها والله ما كنت عارفاه مجوج. قالت لي المهم ملي شفت هذيك البيعة والشريه طليت هذا. نط خالتي دريسيه كلمت الملاوي وكلمت الكوزينة ونط كنحك بالهلا يكزيه ليا كاع اللي خلات فيا امي ومرت وراجلها كملتو عند هادو. صافي سيمانه خالتي دريسيه الراجل قال لي بسلامه بسلامه غادي نخدم. قلت له واخا الله يعاون. مشى يخدم، نط اختو. نار يا خالتي على حاله عشت فيها وعلى اكتئاب. مو شاده الركنه وهزت التسابيح، واختو كبيرة بحال ديك انيسة مينشن اللي في سالي كضرب الكروشي وانا كنشق. ما عندنا لا حياة. التليفون ما داروش ليا، قال لي الا بغيتك نهضر مع امي ولا اختي. امو اختو عندهم تليفون، انا ما عندي لا تليفون. صوري خالتي دريسي انا فويقه وعويقه شوية، وزعما راه كنت قارية حدا قرية ال deuxième ولا première، يعني كنت شوية فايقه. ولا مشيت عندهم درت راسي مكلخه، لا تليفون لا فيسبوك، ما كنعرف حتى حاجة. تا كيهضروا معاه في السواعد كيقول لي اجي لهنا سلمي عليه، وكيوقفوا عليا نسلم عليه. المهم خالتي الدريسيه ملي كيعيط ليهم كيبداو يهضروا معاه بالسوايع، تا كيجيو يقطعوا يقولوا لي هاكي سلمي عليه. يلاه واحد النهار قلت له السلام لاباس، وانا ندير بحال هكا بغيت نهضر معاه شي حاجة بيني وبينه زعما راه راجلي. قلت له شوف نقول ليك، وهي تخطف ليا التليفون. قالت له يلا وليدي حبيبي سير ارتاح ليك راه يلاه جيتي من تماره. قلت لها خالتي الله يا ودي، بغيت غنقول له شي حاجة بيني وبينه. قالت لي شوفي لا تقنتيش ليا ولدي، لا باقاش تقنتيه وتبقاي تميلي وتهضري بحال هكا، حنا عائلة ما غيفرقنا حتى واحد. حيدي مني ديك التحرميه، تحيديها منك، بقاي تقنتي ليا ولدي، ولدي راه شابع تماره وخدام علينا، خليه م concentré. والله خالتي تصحابني خدام في la NASA، لو كان ما سولتوش في الاول وقال لي خدام في الفلاحة في طاليان، يصحابني خدام في البيرو، خصو يركز زعما لا يغلط في شي ارقام، يفوت الفلوس هكايا لشي بنكه اخرى. قالت لي خليه مركز، وراه هو اللي هازنا، وراه هو الساس، وهذاك التقنات ديال الرجال ما تبقايش تقنتيه. قالت لها ولدي راه بلا ما غتاخدي منه لا حق لا باطل، بلا ما تبقاي تقنتيه. ضربت معاهم شي 4 شهور العذاب الاليم. قلت لها نمشي نشوف عمي، داتني نشوف امي، شرات لي جوج قوالب السكر، وديت جوج قوالب السكر وحطيتهم لامي، وقاعدة وهي قاعدة معايا مع امي بحال هكا. كنمشي نتبع امي الكوزينة كتبعني. بقيت كنشوف حتى كان هي رجعتني، رجعت زعما ما تقولي لامك ما تعطي لامك ما والو. فاش كنت غادا عند امي قلت لها خالتي هاتي 400 ريال مدها لامي. قالت لا لا واه، راجلك قال لي ما نعلمكش الفلوس، راجلك راجل ونص، هو اللي غيهزك واللي خصاتك نجيبوها لك. قالت له علاش كنتي باغا تقنتي ليا ولدي قبيلة؟ قلت لها خالتي بغيتها نقول له زعما نتفشش عليه اخالتي الزوينه، نقول له فيا الوجع زعما واش نمشي للطبيب ولا pharmacien. قالت لها لا كوني هانيه، ما تقنتيش ليا ولدي، خليه يركز مع خدمته. طبخات، جبدات واحد الميكا كحلة قديمه، بقات كتحل فيها، شدات شوية المرصيطه وشوية ديال العشوب، طبخاتهم، دارت ليا كويس. قالت لها هاكي شربي هاد الكويس وغتولي لاباس، ما تبقايش تهولي ليا ولدي وما تبقايش تعاودي مع داك تعاود الخاوي، راه طلعي له في الراس. صافي كنت كنقول نصبر نصبر ماشي مشكل، دابا نمشي عنده كلشي يتبدل. واحد النهار قلت لها خالتي راه دابا كتعطيني راجلي نهضر معاه شوية ما كنقنعش حتى في التليفون، قولي له فوقاش غيديني. قالت لها غادي يديك ان شاء الله، غير غتزوج ان شاء الله، غير غتزوج ان شاء الله بنتي، وغيدير ليا التجمع انا وياك في مرة وغنمشيو عنده بجوج. قلت لها ويلا خالتي كيفاش غيدير لي؟ نتسنى بنتك تتزوج، بنتك ما كتخرج ما كتضرش، شاده الكروشي وشاده على القطيبات ولا مع القطبان ولا اش كيقولوا لهم القطبان، دوك اللي كيديروا بهم ما عرفت شنو القطبان. المهم هذوك طوالين حتى لهنا كيديروا بهم تريكويات، والله ما عقلت سميتهم، القطبان القطبان القطبان. خالتي بنتك ما كتخرج ما كتدرج ما كتشم الهوا ما كتشوف ما والو، حاضيه على الكروش يا خالتي، دايرة واحد النضاضر طايحين حتى لهنا بحال انسه مين شنو خدامه. كتكون قربت صاحبت مع لوسي، قلت لها ويلي انت على مزيناتك ما شاء الله، حيدي دوك النضيضرات ونوضي خرجي، راه كاينه ان شاء الله غادي يكون هنايا، يكون الموسم ويكون هادي ونمشيو نشوفو وتشوفي ويشوفك شي واحد. انت مخشيه في العقاد ومخشيه في الكروشي، شكون غيشوفك؟ خصك تخرجي وخصك تشوفي وخصك ديري. قالت لا لا لا، قالت لي غنخرج يضحك عليا شي واحد، علاش شرفين نجيب كرش. هي راه صغر من خوها بعامين، عندها 52 ولا ما عرفتش شحال، عندها 48. قالت لك غتجيب كرش، المراة طالعه في 50، قالت لك لا غنجيب كرش. قلت لها واري تليفونك نعلمك تشاطي منه باش يجيك شي واحد. قالت لك عطاتني التليفون، قالت لك حتى كليت لها المجاج، كليت لها المخ شي 10 ايام. قالت لك دخلت الفيسبوك فين ما لقيت شي واحد قدها كنبرك علو، فين ما لقيت شي واحد قدها كنبرك علو. قالت كتجي عندي لا غد لي كتقول لها ويلي هضرت معاه معقد باغي عا يهضر في التليفون، لا لا انا ما يهضرش ياكل ليا مخي. المهم الدريه كتهضر بحال عندها 18 عام. عييت المحاولات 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 والو، الدريه ما تزوجاتش، هما راه تريكه والمم قاعدة، وبقينا على ديك الحالة. واحد النهار طلع ليا الدم، قلت لها خالتي بغيت نهضر مع راجلي عافاك عيطيلو. قالت لها قلت لك ما تبقايش تصدعيه، ما تبقايش تصدعيه كل مرة راجلي راجلي انت اللي تزوجتي هاد العام، ايوا صافي خليه يخدم، خاصك شي خير ياك واكله شاربه محمه كل سيمانه. والله خالتي كانوا كيديروني الحمام هي وبنتها، وكنبدا نحك لعكوستي حتى كيطيح ليا ال tension. واحد النهار تدخلت في الحمام ما حسيتش براسي فاش كنت في السخون، ما حسيتش بالدوخه حتى خرجت خالتي البارد عاد سخفت. راه يكونوا فاهميني الناس اللي كيمشيو الحمام، فاش كنت في السخون ما حسيت بتا شي حاجة، ملي خرجت البارده خالتي نيشان وانا نطيح سخفت حتى كنوض هكايا كنحس براسي. وكنشوف الطيابات كيرميو عليا الماء، كيعصروا ليا واحد الليمونه وكيشربوها ليا، وانا دايرة بحال هكا. هي تقول لي ويلي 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 ويلي، انت ماشي ديال الطاليان، انا غنهضر مع ولدي، انت ما عندك صحة، انت خصك تقعدي هنا بيناتنا باش الا سخفتي تكوني حدانا. ويلي ولدي عاد باغي الولاد مسكين، ولدي غيدي وحده كتسخف. لا لا، انت ما عندك خريقه المريقه، انت ماشي ديال الطاليان. بقيت كنبوس لها يدها، قلت لها لا خالتي راه غير حكيت لك انت وبنتك وراه سخفت. ويلي حكيتي على جوج الناس سخفتي. ويلي انا كنت كانوا عندي 7 كلهم كنحك ليهم وما عمري سخفت. انت لا لا لا، انت ما بنتي لي يعني تمسي خسخه، ما عندك لا صحة لا والو، ديما كتشاكي، ها كرشي ها ظهري ها، لا لا انت ما تصلحيش لولدي. بديت كنقول انا مساوكه فيك خالتي، انا مساوكه، انا مساوكه فيك، انا مساوكه، عافاك خليه يطلعني. المهم خالتي واحد النهار هي دازت شي 8 شهور وهو يجي، جا كنجي نخرج كتلبس مو اختو، كنخرجوا كاملين. عاب الليل اللي كنشوف هذاك الراجل، وفوقاش كيدخل البيت حتى لوحده الليل، جوج الليل حتى كتنعس مو، عاد كيجي ما بين ليا مجلخ، ما عنده كاعنا، ما عنده نعاود له زعما ونحكي له ونفوج له ونبغي نضحك معاه زعما ونصنع الاجواء، ما عنده مع جو، ما عنده مع صنع الاجواء، ما عنده مع حتى حاجة. ما خاطر جوج هضرات اللي قال لي شوفي راه انا دفعت لك التجمع، كوني مراة ونص، راه عندي واحد الشاف كنخدم عنده، راه غنديك تخدمي ونزيدو. قالت لك هو 54 عام خالتي، ما داير لا دار لا دوار، راه خصني نديك وتكوني مراة ونص، خصنا نجمعوا الفلوس ونديروا الدار، واللي شديتيها تخشى في البنك ديالي. قلت له ما يكون على خاطرك. المهم خالتي الدريسيه ما كملاتش العام، ديك 11 شهر دار ليا التجمع، طلعني حيت اختو ما تزوجات ما والو، طلعني غادا وكيبكيو عليا، تقولي انت يا حيت ولفوني كنحرط عليهم، كيبكيو عليا وعندك تطلبي لراجلك وعندك تقولي له عطيني وعندك ديري له. مشيت خالتي للطاليان، تعرض ليا عاملين جاي هو واحد صاحبو ما كيسوقش حتى السوقان، وتخيلي خالتي واحد 30 عام هو في الطاليان وما كيسوقش، ما عرفت واش متيفتف ولا فيه السكر ولا الملح. جاي عا واحد صاحبو صايق بينا، صاحبو بحالو. عرفتي خالتي داك الفيلم ديال بوشا بوقطايه، هو داك راجلي وصاحبو، شي طريبي شي. المهم هذوك الناس اللي كيبينوا نيت في التلفازه المغربية جايين من الطاليان بحال هكاك راجلي وصاحبو. الاخر داير الطويقيه كيشوف في المراية زعما باغي يميزني واش ديال الطاليان ولا لا. داك صاحبو كيشوف في المراية وكيدير كيشوف زعما صاحبو شنو جايبو ملبسين يا خالتي واحد الجلابه طويلة وانا رقيقه وكنبان كيلعود كيعود ند واحد الحالة واحد الحالة. ومشيت عنده بالكلف وبالفقايص وبالعصب ووجهي عامر بالحبوب، وهو تيدير فيا واحد الشوفه بحال ما راضيش بيا، وانا راه ما راضياش بيه وما راضيش بيا. المهم خالتي الدريسيه بقى غادا ديك الطوموبيل غادا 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 داخله داخله داخله. انا فاش كانوا داخلين خارجين من المطار خالتي الدريسيه وشفت هذاك الاجواء قلت ويلي ويلي الطاليان زوينة. شوية بقاو كيدخلوا بقاو كيدخلوا بقاو كيدخلوا، شوية الطوموبيل بقات كتنقص كتنقص كتنقص، وكان الليل صافي ملي بقات كتنقص عرفت راسي غادا لشي عروبيه. المهم داك الليل ما بان ليا والو. وصلت خالتي الدريسيه، وصلت لديك الدار. اش غادي نقول لك، اللي النقا اللي في المم لقيتو في الولد، شي صباط وسط التقاشر خانزين ديريها عق شي بيت. داك الليلة ما جاني كاع النعاس والتخرشيشه خالتي وقيله الفار ولا الطوبه، ما جاني لا نعاس لا والو، ما حملتش راسي هذاك النهار. قال لي دخلي الدوش، دخلت دوشت، بقى طبق ما تبق ما تبق ما تبق، كيشعل في البريكه الدوش ويكفي البوطه خاوية. المهم خالتي بدا يخرشش في البوطه، زداف ما ترداف واش خاوية ولا الله اعلم. دوشت خالتي، مشى جاب ليا الشاورما كليتها ومسحت فمي صافي. ولفت هذيك المعيشة مع والدي، بحال ما تسنيتش منه بزاف، ولكن كنت كنتسنى شي حوايج زعما على الاقل نرتاح معاه. نعسنا داك الليل، جا الصباح مع 6 الصباح، قرقلاب قرقلاب قرقلاب، نوضي نوضي. قلت له اش كاين؟ نوضي باش يشوفك الشاف. قلت له ويلي ارتاح غير اليوم باقا دايخه بالطيارة. لا قال ليها راه درت معاه الجيرة الخدمة راه ما لقاوهاش الناس هنا في الطاليان، نوضي جمعي الوقفة لا عينك توقفي. رمى لي واحد الكاتمه كحلة ديالو، واحد التيشيرت، واحد التريكو قد هكا بال col. قال لي لبسي هادو راه ديولي على ما نشري لك حوايج الخدمة. لبست خالتي، قلت له بلاتي غندوش بعدا. قال لا زيدي قدامي تا ترجعي مع 7 العشية وتدوشي، راه تا كنجي انا مع العشية. قال عاد كندوش. قلت له ولكن حشومه ندير الوضوء الاكبر الوضوء الاصغر. يا حنا بدينا قالها في القراية الخاويه، القراية ما عطاش عطاتك في المغرب، محقو الراجل امك كان كيتكرفص عليك، نوضي تخدمي على راسك الى عينك تخدمي ونديرو علاش نرجعو. وانا بقيت كنشوف كنقول ويلي نديرو علاش نرجعو، مالك ما درتيش نتايا؟ ولكن سكت، قلت امي انت باقي ما مصاوب ليا تا الوراق. قلت له واخا. نط خالتي والله ما دوشت الله يسمح ليا، ولبست الكيطمه ديالو كحلة كلها محببة محببة، عمري ما داك اللبس ما لبستوش حتى في المغرب، ملي كنت في ال câblage كنت كنلبس حسن. لبست هذيك الكيطمه محببة كاملة، هو ضعيف وانا ضعيفة جات قدي. ولبست واحد تريكو ديال ال col، لبست صيفيطمه وغاده. قال لي لوي عليك الزيف بحال هكا، ما ديريش هكا راه غيقول لك هذه ماشي د الخدمة. قالت لك درت واحد التعزيمه واحد العكفه وتبعته، مشى عند الشاف. قالت لي وقع عليه في ديك الطاليانيه. قلت ولا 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 كيطير اللوخه. قالت لي ولا كيبان لي بحال شي بطال. قلت ويلي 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 ويلي، راجلي وقيلا هو باها في الطاليان كيتقلوها. وكنسمعو كيقول له domani alla sette كوني هادي. قلت كنقول ويلي ويلي ويلي، ما عرفت فوقاش غنقول انا بحالو، محال عمري ما نقدر نقول هادشي اللي قال كامل. كيهضر مع الخافي وداكشي. قال لي اجي لهنا، ها القرعة كي كتصاوب، ها فين، ها goutte à goutte، ها فين ترشي، ها فين ديري. بدا كيعلمني الفلاحة وانا باقا والله خالتي لا تحنيت كنت غنطيح، باقا ضيخه مدوختني في الحمام وهو داني الفلاحة، حنيت كنت غادي نطيح له تما. ها كي ديري، ها كي تعوجي القرعة، القرعة ما خصهاش تميل هكايا، كنقطعوا الورد باش القرعة تكبر على خاطرها. كيشرح ليا. صافي جا وقت الغدا، تغدينا انا وياه تحت واحد الشجرة. قلت هذا السعدي وهذا ميموني. تغدينا انا وياه تحت واحد الشجرة، شد مع واحد الحالة واحد هذاك الشيء ما عشتوش في المغرب، ولكن قلت ماشي مشكل، خصني ندير راجل وندير ولاد وندير ورا الطاليان هادي. المهم خالتي الدريسيه من اللي جابني وانا غالحريط الحريط الحريط، وعاطي ال compte البنكه ديالو، انا كنخدم والفلوس كتدخلو، انا كنخدم واحد النهار قال لي المهم بقاي خدام، انا غادي للمغرب نقضي شي غراض ونجي. مشى خالتي ما عرفتوش قدا، ما كنقدر لا نسولو ولا ندخل فيه. هو النوع ديالو عنده عام مع الكارو والحشيش، كيبقى يكمي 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 حتى كيطيح، ما ندويو ما نهضرو ما نعبرو ما يتحاكى معايا ما يعاود ليا. فزعي يجي عامل الخدمة يدوش كي البهيمة ويقول لي ديري شي طاجين وديري حادي وديري حادي وناكلو ونشربو صافي كي الهيوش. المهم مشى للمغرب دوز واحد السيمانة وجا، جا بحال جا ما يعاود ليا ما والو. قلت كي دايرة خالتي؟ لا لاباس لاباس لا. كي دايرة اختك؟ لاباس لاباس. هو خالتي الدريسيه مشى شرا الدار بسميتو ورحل ليها مو اختو وداو الحوايج وسدوها، وانا ما في خباري والو. تا قالت لي مرت لوسي، حيت مرت لوسي كانت في الطاليان، دويت معاها قالت لها مبروك الدار، هاي هاي العفريته جيتي عام ودرتي الدار، هاي مجهده مع راسك. قالت لها مشيت عنده قلت له اجي فلان شريتي الدار، ايوا فرحني انا مرتك. قلت من دارها، تيش من دارها، اش قويتي التليفونات، ها طاليان غتفيقك، اش من دار؟ ها ويلي الدار ديالنا تبارك الله جمعنا الفلوس، راه القليلة اللي حسبت انا راه نكون في هذا العام هذا طيرت واحد 14 ولا 15 المليون. انتو واش ما كتاكلي ما كتشربي ما كتضوي ما كتخلصي كرا ما كتخلصي ما شكون اللي تتحاسبي معايا على فلوسي؟ قالت له لا ماشي فلوسك راه انايا فلوسي. ها حنا بدينا، راه قالوها جيبها من المغرب ودير لك وتفعل لك وتترك لك ودير لك. ما درت لك والو الشريفة، ملي انا فلوسي كتدخلك للبنكه، ملي شريتي الدار قول لي الشريفة شريت الدار ونفرحوا، حتى انايا صورها ليا ونشوفها. قال لها هذيك راه دار امي واختي، قالها دارك انتيا، انت جاية عام باغا ديري الدار، انا اللي 30 عام هنا ما درتش الدار باغا ديري هادشي. قالت له انت 30 عام ما درتيش الدار، انت راه مبلي بالكارو والحشيش، انا ما كنكمي ما كنشرب. جيت في عام الاول جمعت 15 المليون، لو كان كنخلص الكرا والموضوع القليلة واحد 5 المليون تحت مني. صافي تعصبت. ما رضيتش. وليت تعلمت اللغة شوية، وليت كنهضر مع الناس وداكشي في الخدمه. مشيت عند الشاف، قلت له: الله يرحم لك الوالدين، فلوسي دخلها ليا في هذا ال compte هذا ديال البنكه ديالي. قال لها: هي الاولى، من حقك. قال: انا راه شحال هادي جاتني غريبة كيفاش، ولكن بيناتكم. قالت له: راه مشى شرا الدار وسكن مو اختو. قال: هادشي كله خرج من محمد. قالت له: ها هي محمد. قالت لك ذاك الشهر كيتسنى تدخل ال mandat ديالي عنده، ما دخلاتش. جا عندي: اجي تشوف واش باقي ما خلصوكش؟ قالت له: لا، على انت ما تخلصتيش؟ قال: لا لا، ديولي دخلوا، ديولك ديولك. فينا هما؟ قالت له: دخلوا في البنكه ديالي. اها، تا انتيا ولات عندك البنكه، اجيتي لاوروبا وتحلوا لك العينين. قالت له: ولكن راه حشومه. ماشي مشكل، انت كاري مثلا ب 400 الاورو، نعطيك انا 200 اورو. كتخلص الضو والما، نعطيك الضو والما، ولكن باش تكحشط ليا، تشحط ليا ولا تكشط ليا كلشي، لا، ربي ما بغاش. علاش غتاخذ ليا كلشي؟ اش درت ليك؟ اش درت ليك تاخذ ليا كلشي وتسكن امك واختك؟ وما نعاودش لك خالتي، ملي هبط المغرب قلت له: عطيني الساروت تاع الدار. قال: لا، الساروت عند امي واختي، الا باغا الساروت هضري مع امي. اويلي، كيفاش هضري مع امي وفلوسي انا؟ ودخلنا عليك خالتي بالله، دخلنا عليكم الناس، دخلنا عليكم بالله، واش هذا ماشي ظلم؟ وفي الاخر يقول لك لا، جات الخارج وتبدلات. لا، ما تبدلاتش، فعل ردة الفعل. درتي ليا كنت تهليتي فيا غنتهلا فيك، ريبتيني غنريبك. كيفاش انت يا 30 عام وانت في الخارج ما درتي والو، ملي جيت انا كحشتي فلوسي كاملة ووليت نطيب الطواجن ونطيب الخبز. كنجي من الخدمة خالتي دريسيه، كيبقى لك في التليفون مع امي واختي وامي واخويا واخويا اختي اختويا اختي، النهار كله هو في التليفون وانا نعجن الخبز. بغيت خبز كرون، الا ما كانش خبز كرون ردك المغرب. وبقيت صابره خالتي، صابره صابره. المهم بدلت ورقية ديال الخدمه، وقفت على رجليا، وليت انا فلوسي دخلتني البنكه. صافي، جا العام اللي جاي، انا مشيت شريت دويره، خديت في 1000 سكن ب25 المليون. جمعت تحت مني وكنت كنخلص معاه نص تاع الكرا ونص تاع الماء ونص تاع الضو. دوزت من موراه شي عامين ولا 3 سنين، مشيت شريت الدار. كيما ما قالياش ما قلتش له: ياك انا كنخلص معاك النص ديال الكرا، النص ديال الضو، النص ديال الماء. مشيت شريت الدار، شريت الدار في المغرب. تا شريتها وجيت قلت له: قول لي مبروك، وانت يا نهار شريتيها قالوا لي على الناس، انا جيت قلتها لك، انا شريت الدويره وراه سكنت فيها امي وراجلها ووليداتها، راه كانوا عكارين. شنو هو؟ شريتي الدار وانا ما في خباريش؟ قالت له: ولكن راه déjà انت شريتي ليها، شريتيها وما قلتيهاش ليا وانا الراجل. قالت له: ولكن انت الراجل، راه انا مرا، شريتيها بفلوسي. علاش ملي شريتيها انت وسكنتي امك واختك سديت فمي ورجعت ال mandat ديالي في سميتي، ما دابزت معاك ما والو، ودابا ملي سكنت امي بقى فيك الحال؟ علاش؟ علاش؟ انت راجل وراه كنخلص معاك الضوء نص. والله خالتي الدريسيه كنخلص معاه نص الكرا، نص الماء، النص ديال الضوء. وعاد كنجي من الخدمة وحكموا عليا الناس وكنعجن وندير الطاجين، هو كيدوش وكيبقى في التليفون: الو الو الو، مبلي بالتليفون، راسو ما كيضروش بالتليفون. ونجي نهضر معاه يقول لي راسي كيضرني. يهضر في التليفون خالتي ويتحتت لك بحال المراة القارحه، وملي نجي نهضر معاه يقول لي ما عنديش الكانه. واحد النهار يطنط، تا دوزنا هاد الحرب ديال الدار، وكيدير لي الصمت العقابي وما يهضرش معايا وما يتكلمش معايا ب6 شهور ب7، بحال المراة القارحه. وفيه داك الشقة ديال العيالات، يبقى يشوف القناة ويقلب. انا جيت لقيت دارو خانزه وقال لي انا نقي، قال لي وسختي لي محالي. وقيلا نقيتو له ما عاقش، لانه ولف الخنز. فاش جيت ها تقاشر في وسط الصباط، تقاشر كارمين. انا صحابني عاد طوبة كحلة وهو راه تقاشر كحل. ودابا قال لك لا، وسختي لي الدار انت. قال لي ما نقياش وانت فعلا. واحد النهار واخا هكا قلت ماشي مشكل، كيقولوا البنت الا مشات لاوروبا كتطلق، ما كتصدقش، انا نصدق له، ماشي مشكل. ياك واش راه الدار، انا شريت الدار. قلت له: ولدنا زيد نديرو ولادنا، حنا مجوجين مجوجين. ولات عندي خالتي دريسي 34 عام تقريبا. قلت له: نوض نديرو ولادنا وداكشي. قال: لا، انا فاضل العمر هذا عاد ندير ولادي؟ انا اش بغيت ندير بيهم؟ الراجل ولا دار الدار ولا عنده طموح، ولا عنده طموح، ولا باغي يدير، ولا باغي يدير، ولا الراجل بحال جاع، بحال الهف على الدنيا، ما بقى باغي يقلب لا على ولاد لا على وتاد. قال لك عنده كيربح كي الخساره، ولا عاد كيدير، ولا عاد باغي يجمع حتى هو، ولا يدير العكس معايا، ولا يجمع تحت منه. المهم ولا كيدير عين ميكا، انا نتقدى وانا نجيب وانا ندير وانا نفعل، هو ديما ما عندوش ما عندوش ما عندوش، وديما راه شقالك انت انا ما عنديش بعدي مني. المهم كيدير معايا القوالب والتحراميات وكيجمع تحت منه. المهم عاش. انا نصيحة كنعطي لكم البنات، اللي فات 40 عام وما تزوجش احسن ما تزوجيش به. الشيء اللي فات 40 عام وكان مطلق ولا ما يتالو المراة داك خوديه، ولكن اللي فايت 40 ans وما مجوجش ما تاخديش. كيكون مولف العيالات ومولف التبدال وكيكون مولف بوحدو، ما عمرو ما غيعطيك الراس. انا كنقولها لك خالتي هادي، قوليها للبنات اللي فات 40 عام 50 عام وما عمرو تزوج، ما ديريش فيه راسك. هذا مجوج ومطلق، لا ولاد لا وتاد، عنده كيربح كي الخساره، عاد جاع في الدنيا، عاد باغي الفلوس، عاد المهم واحد النهار خالتي الدريسيه هبطت للمغرب وانا دفعت الطلاق، دفعت الطلاق، تعيطوا له، عطيتو l'adresse ديال دارهم وكلشي، وتصدم زعما مصدوم. قلت له شوف ولد الناس، انت ما باغي لا ولاد لا وتاد، انا باغا الولاد، انا بنت عائلة الاخر، انا كنخلص معاك 50 50، كندير معاك 50 50%، ما صدقتيش ولد الناس، عييت ما نحاور معاك، حاضي غير الحشيش والتليفون، ما عندك لا غرض في الزواج لا في المراة. ما عندوش غرض فيا خالتي، حشمت نقولها لك، ب7 شهور ب8 ما كيقلبش عليا كاع، ما حاسبنيش مرا كاع. واخا ما عرفت شنو ندير، تقولي قادي، اقسم بالله خالتي كندوش ونجبد ونصايب وكنشري والروايع، ما عندوش الغرض في المراة كاع. انا نصيحة الراجل ما يتزوجش، ما يتزوج، ما باغي لا ولاد، وعلاش باغي حتى المراة؟ حتى المراة خالتي ما عطيهاش حق. هاد السيد ما خصوش يتزوج، هاد السيد هذا غيخرج على بنات الناس، واخا يتزوج 40 وحده ما تبقى معاه حتى وحده. طلقت خالتي الدريسيه منه، ما نكذبش عليك، تزوجت بواحد المغربي الله يعمر ليه الدار، مطلق بجوج وليدات، زدت معاه انا جوج وليدات اخرين. دابا الحمد لله مقعدني، قال لي ما تخدميش، كنقابل غير وليداتي، الله يعمر ليه الدار. عمر ما تقولي لا فات الحال، لا هاد المعيشة اللي عايشه صافي نبقى باش حدا المجتمع نتسمى مجوجه مع واحد ما عطيك وقت، ديما الصمت العقابي معذبك حياتك. الا كان شنعتو عليا ما غطاو دنيا، والله ما نبقى زلاطيه ديال راسي. ولكن خالتي الدريسيه هاد ولد الناس بدل ليا الفكرة نهائيا، لان هو كان جاب، كان العكس وقع له. هاد السيد اللي خديت كان جاب وحده في المغرب برهوشه وما عقلاتش عليه، هزات ولادها وهربات، لان كانت كتعرف شي واحد في المغرب. انا لا، انا ما هربت له ما والو. انا السيد ما باغي ولاد معايا، ما باغي ولاد مع وحده اخرى، باغي يعيش مع الفلوس، ما كيعطيني وقت، صمت العقابي ب7 شهور ب8. تصوري خالتي دريسه ملي تزوجت هاد السيد عاد عرفت شنو هو الحب، عاد عرفت شنو هو الراجل، عاد عرفت شنو هي الحياه. وكنحمد الله على الراجل ديالي، وكنقول له من هذا المنبر تحية كبيره. قالت لي قولي السمية ديالو. تحية كبيره، تحية كبيرة العزيز، تحية كبيره. وقالت لي عافاك راه غادي يتفرج في هذا الفيديو. كنقول له كنحماق عليك وكنحماق على هاد الوليدات، وبغيت ربي يجعل عمري قبل عمرك عزيز. قالت لي عافاك سمي السميه، راه غيتفرج فيا. شكرا جزيلا الدريات ديالي. شنو بان لكم الدريات؟ واش ظلمات هذاك السيد الاول؟ واش ما ظلماتوش؟ قالت لي ملي قال لي راجلي عزيز قاعدي ما تخدميش ربي ولادك، قعدت، هو كيخدم كيجيب ديك البركة اللي درناها نديروها بجوج، ضاحكين لاعبين عايشين الحياه. راجلي كنحماق عليه وما كبيرش مني بزاف، انا وياه قد قد يعني. المهم الله يعمر ليه الدار، وولد عائله، وكاين فرق كبير، شتان بين الاول والثاني. يعني عاد وليت كنحس بانني امراة، وعاد وليت كنحس بانني تبارك الله وصل عندي فرحانه، وعاد عرفت شنو هو الراجل. راه كاين الراجل وكاين شبه الراجل. انا كنت مع شبه رجل، ودابا الحمد لله خديت راجل، راجل ونص، ما كيرضاش بالدبانه تحط عليا، وعمره ما نقولوا مشى الحال، وعمر ما نقولوش ما كاينش ولاد الناس. كاينين ولاد الناس اللي كيستاهلوا بنات الناس، الطيبون للطيبات. تحية كبيرة لكم الدريات ديالي، كنتسطى عليكم والدراري ديالي.